السلام الدراري، معكم في فيديو جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم بصحة؟ هو هذاك كيما كتشوفوا الدراري، جيت لكم بواحد تشالنج، بواحد فعالية الروم 1 فيس 1. جوج دراري في الحوم كيلعبوا الروم 1 فيس 1 حاليا. هذا غالب. المهم الدراري كيما كتشوفوا 1 فيس 1 باقي واحد من واحد. هذيك ما كتحسبش، دابا الله كتبدا. كنشوف الضغط. محمد سعيد ماشي يجي دراغون، ماشي يسوكا مدور على راسو بالثلجة. الروم شاعلة نار. المهم الدراري اللي كيتفرج الفيديو ما ينساش ينزل تحت يدير زر الاشتراك وتفعيل الجرس اللي كيصلك الجديد، وحطوا لنا شي كومونتير زوين وشي لايك زوين لي دعمونا باش تطلع هاد القناة ديالكم، باش نبقى ننزل لكم كل يوم فيديو جديد. خليكم فرجة الناس. محمد سعيد راح وين؟ ابراهيم الغدار. محمد سعيد جراندي علي. محمد سعيد يجي دراغون. نو لكن هيسوكا ما يسمع. هيسوكا ما يخليش. هيسوكا ما يسمع. هنا دراغون نقلب كورة على هيسوكا. اوه شنو دار؟ فعل المسخوط الصغير. حاليا دابا 1-0. الجولة الأولى ما تحسبات شي. واحد خلي كورة في الكاميرا على هيسوكا راح حط تلجة في 10 تلاج. مشى هيسوكا. هنا الفايت بدات. قلب الكاميرا على يجي دراغون. شو بيعمل يجي دراغون؟ يضرب بالبلوك. هنا تماما بدأ الفايت الأسطورية مع يجي دراغون مع هيسوكا. تشوفوا هاد الفايت نار. هيسوكا يتقدم، يجي دراغون يتأخر. هنا يجي دراغون هز ضربتين. ردها له هيسوكا. يجي دراغون يتقدم، هيسوكا يتأخر ودر. لا، اتفقوا بيناتهم. قال طلع الفوق مو الفايت تحت الزون عندهم الاثنين. افضلية هيسوكا يتراجع. يجي دراغون يتقدم. هيسوكا وراك شو بتعمل؟ يجي دراغون وراك. ضرب وراك يا هذا. شوف الروم هيسوكا شو بيسوي. ما عرفش الضربة مين جات. يدور على راسو بالثلجة. هيسوكا يدور على راسو بالثلجة. يحاول يضرب بالشقة ديال الثلجة. والو، الضربة ما تحكموش. يجي دراغون يضرب. هيسوكا يضرب ضربة فيهم واحدة. هيسوكا له الأفضلية. كورة ويتالي منها في الزون. يجي دراغون. الفوز الثاني متتالي لهيسوكا. قلب الكاميرا عند يجي دراغون فيس هيسوكا. من سيفوز يا السادة؟ راح الفايت. وصلناها ل5-2. ما راح نتعرف مين فايز فيهم. نشوفوا الفايت بدات، واللي كيتفرج حاليا في الفيديو يكمل الفيديو من الاخر حتى الاخر، من الاول حتى الاخر. يا الفيديو نار. 5-2 وصلنا حاليا. راه كان موقف البث، راه ما شفتو شي.
واو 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 واو، ما جاب فيه ولا ضربة. شوفوا الفايت، فايت أسطوري، وهادو في الأصل إخوة. الفايت بدات، عطاه تلجة، قالو ما عنديش. البرابرة والشرقة طويل بالMP5 والبرابرة تقدم بالتلجة. شو هذا المستوى؟ روم حماس يا ناس من الاخطار. شو هذا الروم بين اخوان في الحقيقة، وفي الاصل في لعبة الفري فاير عادي يعني، في الاصل شقيقان وفي اللعبة عادي يعني شعلت ووعلت. اضرب. واو، نقلبوا الكاميرا على شبروا اللايك هذا. قتلوه خاب اللايك هناك باللايك، والعالم كله قتلوه. 4-5، وهي في الأصل ايه 4-3-5. 4-5 4-5. نحطوا الكاميرا على يسوكا. وشعلت، حط الكاميرا على يسوكا. يجي دراغون يعطيه مسافة بعيدة، وهي في الأصل خاصو يعطيه مسافة قريبة. اللي عنده شدقة طويلة في القرب تحكموه، وهيكون عندك رموش بربر. هو عنده في الفعل بربر وشدقة طويلة، والروم هنا شعلت، والمسافة اقتربت، والنفس توقفت. من الفائز ومن سيربح معنا في هذا الروم. ولعت وعلت. شوف يجي دراغون يتقدم، يسوكا يتأخر، والله ما ندري من الفائز. هنا تلاقاو يتخلوا في وسط الدار. هذا مش قانون اللعب هذا. بجوج بيهم يدخلوا في نفس الدار، ولا في قانون اللعب هذا. راح يجي دراغون جراندي يضرب ما تجي فيه ضربة واحدة. هنا هو يسوكا يضرب عاوتاني. البينج عندي طالع شوية. 200 و500 82. ضربة قوية، يشبرها شوت طويلة. قلبها البرابرة يا هذا. عندك البرابرة، عندك يا هذا. شو عمل يصلح الجيل موراك يا هذا. هنا نشوف التعادل 5-5، لكن في الأصل يسوكا فايز بجولة واحدة. يسوكا شرب بربر ونسر الصحراء وكاسكو جيلي وتلج. وهذا يكمل معاه باللوت اللي عنده. نفس الضرر تقريبا، نفس القتل،
نشوف مين سيربح في النهائي. المهم الدراري اللي كيتفرج في الفيديو حاليا يتبع البث، راه باقي 2 جولات ولا وحده ولا 3 وقدروا يصدقوا 4 ونشوفوا شكون الفائز بين هاد 2 الخوت. المهم الدراري اللي كيتفرج ينزل يدعمنا بشي زر الاشتراك وشي ابوني وزر الاشتراك هو ابوني بغينا نضحكوا وشي تفعيل الجرس اللي كيصل لكم الجديد. معكم حسام، خليكم على الفيديو وكتبوا في كومونتيرات، نزلوا كتبوا في كومونتيرات شكون اللي كيفهم يلعب على ياخر، شكون اللي ناضي كناضي وشكون كيقصر على ياخر. هنايا من بعيد فايت اسطوري، من بعيد يتقدم يجي دراغون، هيسوكا هو يتقدم شويه. عندي لاج عنده ليمبي 4K، عندي لاج النود حدا موقع النت فيه ضربة 6-5 قليب القالب على نفسه. هنايا لاج 78، يعني الشي اسطوري. هيسوكا بالبرابرة ونسر الصحراء وتلجو كاسك وجيلي. نشوفو جي دراغون بنسر الصحراء الامبي 40 والشوتغان طويل. نشوفو الروم هاد الجولة تكون لصالح مين. الهدف في الجولة 7، جي دراغون واصل لحد الآن 6 يتفاز فهاد الجولة، مبروك عليه الفوز. البينج طالع. ثلاثة دقائق يا شباب، انا راجع عندكم بين ما تبدا الفايت. شوفوا هنايا الفايت بدات يا سادة يا سادة. هنا 1 ضد 1، 1 vs 1 بالقوانين، دون القوانين، بخرق القوانين يا سادة. البينج 92. نشوفوا هيسوكا شو بيسوي، كان فائز ولا منهزم، وينهزم في هذا اللقاء. الانتصار سيكون لصالح جي دراغون. نشوفوا مين الفائز. هيسوكا يحاول، يجي دراغون ما يسمحلوش، ضربتين من هيسوكا يطرطقوا تلجا ب2 بيهم. اللاك عندي شوية طالع يعمرون دم. هذا مش فايت، هذا لعب في الحمام، هذا لعب بسطول. وراك، لا امامك عفوا. وراك، لا شو دخلني نفس الدم تقريبا. جيلي طار لي جي دراغون لما الهسوكا جيلي باق هو يعمرون دم. امبيكارون تشود قوية تشبر لي امبيكارون تفقر. حذاري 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 حذاري. ومن الفائز باقي عندي شوية لاج. هيسوكا يقلب القف. المباراة النهائية 6-6، والفائز في هذه المباراة سيكون له جائزة من عند أخوه. عاملين في الروم دا اللي يفوز على آخر يرسل له جواهر أو بشحال 200 جوهرة أو شيء كيف بحال هكا. المهم ننتقلوا شويه اللغة الجزائرية. خوتنا الجزائريين اللي كتفرجوا فينا، دعمونا شكرا على الدعم ديالكم. بزاف ديال الجزائريين كيتفرجوا شي حاجه. المهم اخوتي ما تنساوش دير شي ابوني، اشتراك، شي تفعيل الجرس اللي كيصلك الجديد. كان معكم حسام، وشي كومونتير لتحت تكتب شكون اللي كان كيفهم يلعب على يخور. فرجه ممتعه.
هيسوكا فيس دراغون، شوية تراك عالي، الخلعة شبرني، بريدلي ما في ركابي، شو بيعملون في النهائي الأسطوري ضاع. هيسوكا يتقدم وحده. إيه الرجلين بتاعه يبان الآن لا. هيسوكا يتقدم، يجي دراغون يبقى واقف مكانه وهو يتقدم، والآن يتقدمون على بعضهم على بعضياتهم. وشو بيعمل هيسوكا؟ ما يمشي يشوف أمامه. يجي دراغون يحيدون الثلج باش يبداو بالفايت. شكله برد لهم الماء في ركاب اثنين بيهم. روم على 200 جوهرة. أنا ندمت الروم وما لي فائدة في الروم إلا بنشر في فيديو على قناتي. هيسوكا في سي جي دراغون. نشوفوا يجي دراغون يتأخر شوية. عندك أمامك يا هذا، أمامك يا هذا. شكله قرب الروم ينتهي. والله طالع يا خوتي، شوف ايش نقول لكم، الله طالع بزاف. وانتهى الروم والفايز يجي دراغون ب7 كيلات. شوف النهاية ممتعة. تهلاو الدراري، شي ابوني شي اشتراك. بيس.